فرد العريف نوري يلي بعته على القلعة، واللي يمكن يطير راسه من ورا الفرد اللي انسرق منه. شو؟ شبك التخمت ابو جودات؟ هلا بينت الحقيقة، معناها انت اللي سرقت له مسدس العريف نوري يا ابو شاب. خرس! عم بتقلي خرس يا ابو شاب؟ خرس وست حلقك بصرماية عتيقة كمان. خلص كلامك يا ابو شاب، انا ابو جودت. اسمعوا لك. كمان عم بتقلي ولك يا ابو شاب؟ على نصتك ابو جودت، هن كلمتين شكل واحد بدي اقول لك اياهم. بتحمل حالك على بكره الصبح وبتروح لعند اسيادك هدول اللي فوق، وبتعترف كيف سرقت الفرد من العريف نوري، وبعطل ابو منير المنشار، يا اما قسما عظما ورب العزة بروح انا بذات نفسي لعندهم وبدلهم على اللي اشترى الفرد من ابو منير المنشار، وابو منير بيحكي لهم شلون اشترى الفرد منك. ساعتها انت على مالك بتقعد بتمثل لهم شلون سرقت الفرد من العريف نوري. لك ابو شاب انت شو عم تحكي؟